I get up, no, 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 I get up, no, no, can't deny it, no, no, السلام عليكم mes chers étudiants، نتمنى تكونوا بصحة جيدة وأحوال طيبة إن شاء الله تعالى. نتمنى لكم المزيد والمزيد من التوفيق والتألق والنجاح. Donc comme vous savez شفنا في la séance précédente la solution de UB، دوينا على plusieurs détails. اشنا لي زانفورماسيون اللي نقدر نكسبلواتي من لا كورب، ومن هاد لي زانفورماسيون بيان سور نقدر نتراسي اوتر كورب كيفاش نقدر نفهموا ونانتربريتي لي كورب بيان سور. دونك في هاد لا séance هادي غادي ندويو على لي deux autres solutions اللي هما ديال I de T et UR de T. Donc suivez-moi jusqu'à la fin de cette séance. Premièrement, نذكروا la solution de I de T en fonction de temps. كنا لقينا I de T égale à I0 facteur de 1 moins exponentielle moins T sur taux. Donc il عوضنا le temps 0 exponentielle 0 هو 1 1 moins 1 هو 0 في I0 هي 0. Donc l'évolution de I غتبدا bien sûr من 0. Maintenant غادي نمشي نعوض le temps بلانفيني. exponentielle moins plus l'infini هي exponentielle moins l'infini. exponentielle moins l'infini هي 0. Donc il prend I0 fois 1. Et par conséquent, l'évolution de I va de 0 où elle tend vers bien sûr une valeur maximale liée à I0. Donc la courbe ديالنا غادي يكون là de la forme هذا. Voilà. Donc la valeur كيف مشيناها اللي كيمشي لها la courbe plus l'infini هي I0. Comme vous savez I0 راه هي E sur R plus R, je vais aller en détail. Ou bien sûr, il a atteint la tangente à T égale 0. On a le mot à T égale 0. L'intersection ديالو مع l'asymptote horizontale toujours كيعطيني طو. رد بالك كاين certains étudiants كيدير واحد l'erreur هنا، هو انهم ملي كيعطونا لا tangente اش كيمشي لا فالور ماكسيمال كيدير لا بروجيكسيون. نو، اللي كيهمنا حنا شنو هو؟ اللي كيهمنا كيف ما قلنا في لي سيونس بريسيدونت، اللي كيهمنا هو l'asymptote horizontale. شكون هو l'asymptote horizontale؟ هو هذا. يعني كنمشي لا فالور ماكسيمال وكندير واحد السامبتوت ديالي اللي كيكون بيان سور كونفوندي مع لا فالور ماكسيمال. فوالا، والانترسيكسيون بيناتهم هذه هي طو. وباش نبينوا بيان سور ان هاد لاطات هي طو كاينين بليزيور ميثود. الميثود الاولى مثلا هو انني نخدم بليكواسيون كارتيزيان. ليكواسيون كارتيزيان اللي شفتوها نتوما بيان سور في المات. شنو في المات؟ شفتوا ان y اش كتساوي هي f بريم دو x0 فاكتور دو x moins x0 plus f de x0. Donc la fonction اللي عندنا هنا bien sûr هي i. Donc شنو غادي نقول i اش كتساوي هي di sur dt à t égale 0 facteur de t x في الفيزيك bien sûr هو le temps moins 0 plus i à t égale 0. Donc bien sûr غنمشي ندير الديريفي ديال هادشي هذا di sur dt. يلاه دير لي الديريفي ديال هادشي tout simplement. راكم عارفين واش غيخرج. بيان سور I0 غتخرج من الديريفي، ها هي I0 خرجت. شكون اللي بقى في الديريفي؟ يبقى لي 1 موان اكسبونونسيال موان تي سور تو. شدوينا ليه بليزيور فوا. دونك هادشي غيبقى بريم. بيان دونك 1 بريم هو 0. الموا غادي يخرج هنا تولي عندي موان I0. شكون اللي غيبقى في بريم؟ هي اكسبونونسيال موان تي سور تو. الديريفي ديال الاكسبونونسيال كنعرفوه دوينا عليه تا هو بليزيور فوا. موان تي سور تو بريم اكسبونونسيال موان تي سور تو. غتبقى لي هنا 1 سور تو، الموا مع الموان غيولي بلوس، اللي عندي هي I0 سور تو اكسبونونسيال موان تي سور تو. وانا شنو باغي دي اي سور دي تي ا تي ايغال بيان سور 0 ا تي ايغال 0. يعني اش غندير؟ غنعوض لو طون هنا باش بزيرو. غنجي هنا بيان سور ونعوض لو طون بزيرو. اكسبونونسيال 0 هو 1، بقات لي هي I0 سور تو. هذه دي اي سور دي تي ا تي ايغال 0. بيان سور هذه ليكواسيون كارتيزيان دو لا tangente. Maintenant غادي نمشي نعوض هذه في l'équation cartésienne de la tangente. نجي هنا ونعوضها. دونك I à quoi est égal تما؟ غتقول لي I égal di sur dt à t égal 0. شحال لقيناها I0 sur تو. فاش مضروبة في t moins 0، يعني مضروبة في t. دونك فوا t plus I à t égal 0. شحال كتساوي I à t égal 0؟ كتساوي 0. دونك plus 0. دونك بقات لي I اش كتساوي I0 sur تو fois t. هذه هي l'équation cartésienne de la tangente. اش كتساوي هذه؟ كتساوي بيان سور l'équation de la symptote. كتساوي l'équation de la symptote اللي هو هذا. شحال لا symptote هنا؟ غتقول لي y كتساوي I0. هاد لا symptote l'équation ديالو شحال هي y؟ اش كتساوي
I 0. مال هاد لي دو سون ايغو علاش في البوان دانترسيكسيون هذا مع لا طونجونت مالا سون ايغو في البوان دانترسيكسيون. دونك تنقول ليه او بوان دانترسيكسيون اش عندنا I 0 sur taux fois t اش كتساوي بيان سور ليكواسيون دو لاسامبتوت اللي هو بيان سور I 0 كتساوي y اللي هي I 0. نجيب هاد I 0 هنا تولي عندي هي t sur taux كتساوي I 0 sur I 0 اللي هي بيان سور 1. دونك نطلع هذا هنا تولي عندي اش كتساوي الطو. دونك لا دات دانترسيكسيون بين لاسامبتوت اوريزونتال اي بيان سور لا طونجونت هي طو. ولا عندي دوزيام ميثود شنو ندير؟ نمشي ناخذ هذا فوالا. شنو هي ليكواسيون ديال لاكوب؟ ليكواسيون ديال لاكوب هي هذه هي السوليسيون بيان سور. نمشي ناخذ هذا ليكواسيون ديالو بيان سور سي فونكسيون لينيير لا طونجونت سي فونكسيون لينيير. نكتب لا فونكسيون ديالو وندير الديريفي ديال لي دو فونكسيون. لي دو ديريفي سون ايغو بيان سور ا تي ايغال 0. علاش؟ لان هاد لا فونكسيون هادي مع هاد لا فونكسيون كيتقاطعوا ا تي ايغال 0 وبيان سور غنلقى نفس الريزولتا. ولي دو ميثود سوا هادي سوا ديال الديريفي ديال لي فونكسيون درتهم بجوجهم في لو سيركوي ار سي. الدوزيام ميثود اللي درت فيها الديريفي درتها في لينيرجي. كيفاش بينا ان في لاكور ديال لينيرجي الكتريك اون فونكسيون دو طون كيفاش بينا بيان سور على ان الانترسيكسيون بين لا طونجونت اي لاسامبتوت ماشي هي طو سور 2. بيان سور شنو هما لي زوطخ انفورماسيون اللي نقدر نتيري من هذا لاكوب هذا؟ يقدر مثلا يقول لي لقيتي طو ديدويغ ال او بيان ديدويغ ار. دونك لقينا حنا الطو عرفنا ان هاد الانترسيكسيون هي طو. يقدر يقول لي ديدويغ ال شنو نقول ليه طو ايغال بيان سور ال سور ار بلس ار. دونك اوتوماتيكمون ال اش كتساوي هي طو فاكتور دو ار بلس ار. طو بيان سور لقيناها في لا كورب ولي ريزيستونس كيكونوا عندي باغ اكزومبل. ولا اش كنعرفوا على هاد لا فالور هادي هي لا فالور ماكسيمال. ملي كندير لا بروجيكسيون على لاكس ديزوردوني اش كنلقى اي 0. اشنو هي اي 0؟ هي او على ار بلس ار. باغ اكزومبل نقدر مثلا انا ندير لا بروجيكسيون هنايا مثلا درت لا بروجيكسيون لقيت هاد الفالور هادي هنا 60. شنو غادي نقول ليه؟ غنقول ليه باغ اكزومبل 60 ملي امبير يعني نحولها لامبير. فوالا اش كتساوي بيان سور ديت بويسونس موان 3 اش كتساوي هادي؟ هاد 60 ملي امبير هي لا فالور ماكسيمال. اش كتساوي؟ كتساوي بيان سور هي او سور ار بلس ار. نقدر نقول ليه مثلا تروفي لا فالور دو بوتي ار. اش غادي نقول ليه؟ دونك ار بلس ار كتساوي او سور 60 فوا 10 على بويسونس موان 3. اذا بوتي ار هي او sur 60 à la puissance moins 3 moins R. يقدر يقول لي من هاد لاكوب هذا trouver la valeur de l'énergie magnétique de la bobine من لاكوب à t égale par exemple 40 مليسكوند. اشنو غندير انا هنا؟ نجي نقلب على 40 مثلا. جيت لقيت 40 هنا كندير لا بروجيكسيون ديالي اش كنلقى لا فالور دو اي. هادي لا فالور دو اي à quelle date؟ à 40 مليسكوند. Comment je peux calculer l'énergie magnétique? Je vais dire tout simplement premièrement la puissance. Je n'ai la puissance. Il y a deux types. Quelle est la puissance thermique ou quelle est la puissance utile? Donc, c'est bien sûr que nous avons le circuit RC. Puisque le condensateur a une résistance interne, donc automatiquement, il a une puissance thermique. Je n'ai pas une puissance utile. Donc, بالنسبة للبوبين عندها une puissance totale. علاش توتال؟ لان عندها لي دو. بيان سور انا هنا كندوي على اون بوبين غيال يعني عندها اون ريزيستانس انترن. الا كانت البوبين عندها اون ريزيستانس انترن يعني عندها البويسونس تيرميك وعندها البويسونس اوتيل اللي هي شنو هي؟ اللي هي لا بويسونس توتال. دونك شنو هي لا بويسونس ديال البوبين؟ بويسونس توتال كتساوي بيان سور او د بوبين فوا اي. دونك اوتوماتيكمون نعوض او بي. كنعرفوا ان او بي هي ار اي بلس L di sur dt, le tout bien sûr, fois I. Donc, عوض I بالexpression ديالها I هي هادي. إذا تولي عندي R I au carré plus LI fois DI sur dt. Bien sûr, le facteur de R I carré ou la puissance thermique. وهادشي bien sûr دوينا عليه en détail في le circuit RC. Donc, قلت لكم أن la puissance thermique شنو هي؟ راه هي R fois I au carré. La puissance utile souvent كنحسبوها ب U في اي. ولكن هذا الطونسيون هذا هو اللي كيحدد واش كدوي على بويسونس اوتيل ولا بويسونس توتال. لان حتى هاد البويسونس توتال راه حتى هي او في اي. مي هاد او هادي ماشي هي هادي. بيان سور هادشي شفناه في البروميير اني باك.
هاد او تكون هي لا سوم دي طونسيون. اما هاد طونسيون كيكون ديال واحد الكومبوزونت وحده. نعطيك اكزومبل، مثلا الا مشينا للبوبين، الا مشينا لا بوبين فوالا وحطينا عندها لا ريزيستونس انترن ديالها، حطينا هنا لا ريزيستونس انترن، حطينا هنا هذه هي بوتي ار. شنو الطونسيون ديالها؟ غتقول لي ال دي اي سور دي تي. شنو الطونسيون ديال هذا؟ هي ار فوا اي. اذا شنو هما هادو؟ راه هادو سون دو طونسيون، هادو مالهم دو طونسيون. ار اي يمشي هي الوضوم، غتقول لي كاينه استاذ هذه الوضوم. دونك هذا لا طونسيون انديبوندون بلوس ال دي اي سور دي تي، ملي جمعناهم اش كيعطونا؟ كيعطونا لا طونسيون ديال البوبين اللي هو لا طونسيون توتال. هادشي في حاله بيان سور الا كانت بوبين عندها ريزيستونس انترن. اذا شنو هي هذه؟ هذا راه او بي مي كيل او، هذه لا طونسيون توتال ديال البوبين الا كان عندها اون ريزيستونس انترن. اذا هنا شنو درنا؟ هذه راه درنا اون طونسيون توتال. هذا الشيء غيكون عندي هناش غتكون عندي لا بويسونس توتال. اذا هذه لا طونسيون توتال، اما هذه كتكون غير بارسيال. دونك هاد لا طونسيون هذا بيان سور من الوضوم اللي غيعطيني بيان سور لا بويسونس تيرميك، وهذا هاد لا طونسيون هذا بيسكو فيه ال، وال هو الفاكتور اللي كيكاركتيريزي لا بوبين واللي كيميز بيان سور لو شون مانيتيك ديال لا بوبين. هادشي دوينا عليه في لي سيونس اللي فاتو، كيميز ديال لو شون مانيتيك ديال لا بوبين. دونك هاد لو فاكتور ال دي اي سور دي تي غيعطيني جوست لا بويسونس مانيتيك اللي هي لا بويسونس اوتيل. دونك هاد لا طونسيون هذا ديال او بي راه كندوي على لا طونسيون توتال ديال لا بوبين كامله. اشنو داخل فيها؟ داخل فيها لا طونسيون بارسيال اللي هو لا طونسيون دو بيان سور او شون مانيتيك، علاش حقاش داخل فيه ال، وهذا بيان سور لا طونسيون لا بارتي تيرميك ديال لا بوبين. دونك شنو هذا؟ لا طونسيون توتال. اش غتكون هاد بي؟ غتكون لا بويسونس توتال. علاش؟ حقاش استعملت بيان سور لا طونسيون بيان سور توتال. دونك هذه شنو هي؟ هذه غتقول لي لا بويسونس تيرميك ديال البوبين. اش غتكون هذه؟ غتكون بويسونس اوتيل. لا سوم هي لا بويسونس توتال ديال البوبين. اذا شنو هي لا بويسونس اوتيل ديال البوبين ولا نسميها لا بويسونس مانيتيك؟ هو هذا لو تيرم هذا غتقول لي هو ال اي فوا دي اي سور دي تي. نضرب في جوج نقسم على جوج كما درنا في لو سيركوي ار سي. دونك ها 1 سور 2 فوا ال فوا 2 فوا اي فوا دي اي سور دي تي. يعني بين هنا وهنا شنو درت؟ جوست ضربت في جوج قسمت على جوج. ها هي ال وها هي اي وها هي دي اي سور دي تي. بيان سور فو سافي واش دوينا عليه قبل، اف على بويسونس ان بريم راه هي ان في اف على بويسونس ان موان 1 فوا اف بريم. دونك اوتوماتيكمون غادي نقول هنا، غادي نقول اي او كاري بريم شنو هي؟ هي جوج فوا اي على بويسونس 2 موان 1 فوا اي بريم. شنو اي كاري بريم؟ راه هي دي سور دي تي ديال اي او كاري كتساوي 2 2 موان 1 بيان سور هي 1 2 اي و اي بريم هي بيان سور دي اي سور دي تي. دونك هاد الكروندور هذا شنو هو؟ راه هو الديريفي ديال اي او كاري، راه هو الديريفي ديال اي او كاري. نعوضو غتولي عندي هي 1 سور 2 فوا ال دي سور دي تي ديال اي او كاري. بويسكو هادشي كونستونت، كيف ما كنخرجو الكونستونت من الديريفي نقدروا ندخلو للديريفي. دخل لي سيدي هادشي الديريفي، غتولي عندك دي سور دي تي هي 1 سور 2 ال فوا اي au carré. هذه لا بويسونس مانيتيك دو لا بوبين. ريلاسيون بيان سور شفناها اوسي في لو سيركوي ار سي، ان لا بويسونس اوتيل هنا غنسموها مانيتيك هي شنو هي؟ هي الديريفي ديال لينيرجي بارابور او طون اللي هي لينيرجي هنا magnétique. Donc par comparaison, par identification des deux relations, ce qui est là, quand on a une puissance magnétique, D sur dt, D sur dt. Donc ce n'est l'énergie magnétique, il y a 1 sur 2 Li au carré. Donc l'énergie magnétique égale à 1 sur 2 L fois I au carré. Maintenant, on a la question, calculer l'énergie magnétique lorsque T égale 40 millisecondes. Premièrement, فين ما يقول لك حسب لي شي فاكتور في واحد لا دات، عرف راسك انك غتمشي لاكو. علاش؟ هو اللي فيه لا دات. دونك مشينا لاكس دي دات، قلبنا على 40، درنا لا بروجيكسيون، شنو لقينا؟ اي ا تي ايغال 40. لقينا واحد لا فالور، شنو نقول ليه؟ نقول ليه اون سي كو لينيرجي مانيتيك ا تي ايغال 40 اش كتساوي؟ هي 1 sur 2 L fois I à T égale 40 bien sûr I au carré. واحد غيقول لي استاذ واش لا بغينا نجاوبوا على هاد لا كيسيون نديمونطري على الغولاسيون؟ نو، ما غاديمونطريش على الغولاسيون.
امتى كديموندي على الغولاسيون الا قال لك دوني ليكسبرسيون دو لينيرجي مagnétique en fonction de L et I ولا ديمونطري عليها بيان سور لا كيسيون في الناسيونال كيكونوا كلير. اما الا قلت لك غير حسب لي لينيرجي مagnétique مباشره غتقول ليه لينيرجي مagnétique à 40 اش كتساوي هي 1 sur 2 LI à t égale 40 مليسكوند او كاري. ملي جبنا هذه جبنا من البروجيكسيون على لاكوب غتشد هذه غتعوضها هنا وديرها او كاري. اتونسيون غير لي ترانسفورماسيون هنا كان عندي بيان سور لاكوب ديال يو ار بنفس لا ميثود. اش كنقول ليه؟ كنقول ليه او ام ا تي ايغال 40 هو عاطيني يو ار بلاص اي او ام ا تي ايغال 40 اش كتساوي هي 1 سور 2 ال ونعوض اي باش نعوضها ب يو ار على ار الوضم لو تو او كاري. بيان سور يو ار كتساوي ار في اي اذا اي هي يو ار سور ار. مشينا لا غولاسيون برينسيبال وعوضنا اي ب يو ار على ار غتولي يو ار على ار لو تو او كاري. نقدر نكتبها على هاد لا فورم نقدر نكتبها على هاد لا فورم 1 سور 2 ال على ار او كاري فوا يو ار او كاري. شكون اللي كيخلي ليا بيان سور في هاد ليكسبرسيون هادي لينيرجي مagnétique بيان سور فاريابل هو هاد يو ار. علاش؟ لان يو ار variable. Bien sûr, هادشي غادي نشوفوه ملي غنبريزونتي لا سوليسيون دو يو ار اون فونكسيون دو طون. اما هنا بيان سور في هاد ليكسبرسيون اللي كيخلي لينيرجي مagnétique بيان سور فاريابل راه هو اي حقاش بيان سور كيف ما كيبان لكم اي راه فاريابل او كور دو طون. يقدر يقول لي كالكولي لينيرجي مagnétique maximale de la bobine. Donc bien sûr عندي l'énergie magnétique égale à 1 sur 2 LI au carré. Donc شكون كيتحكم في l'énergie magnétique هي I. Donc إلا قلنا l'énergie magnétique maximale غادي نقول هي 1 sur 2 L I max au carré. Bien sûr I max constante donc غنديرها ماجيسكول ها هي I max au carré. نمشي لاكوب امتى كتولي I maximale bien sûr في الريجيم permanent. bien sûr هذا راه ريجيم ترانزيتوار وملي كتولي اي كونستانت راه ريجيم بيان سور بيرمانون شي كتعرفوه. دونك بيان سور هنا لا بروجيكسيون كيعطيني اي ماكس غنشد هاد لا فالور هادي نعوضها هنا وغنلقى لينيرجي مagnétique ماكسيمال. وبيان سور لا ليكتور كوريكت ديال لينيرجي مagnétique شناهي هي لينيرجي مagnétique اماغازين بار لا بوبين بوندون اون انستون تي. دونك شنو هادي راه لينيرجي مagnétique اماغازيني. علاش كنقول لك بحال هكا؟ يقدر يقول لك عطيني لا دات لورسكو لا بوبين perd 40% de son énergie maximale. ماشي بحال اللي قال لك calculer la date au bout de laquelle la bobine emmagasine 40% de son énergie maximale. كاين فرق. نديرو اكزومبل باش يبان لك لا ديفيرونس. نجي مثلا هنا يقول لك calculer la date lorsque la bobine emmagasine 40% de son énergie maximale. اش غادي نقول ليه؟ دونك l'énergie magnétique في l'instant T اش كتساوي؟ كتساوي 40% de son énergie magnétique maximale. علاش؟ لأنه قال لي trouver la date lorsque la bobine emmagasine. ملي كيقول لي emmagasine 40% كنحطها عادية. علاش؟ لأن هذه l'énergie emmagasine. واش قال لي 40% de son énergie maximale était emmagasine. نجي نعوض هنا E1 في l'instant T هي 1 sur 2 LI au carré كتساوي 40 sur 100 من l'énergie magnétique ماكسيمال. وبويسكو بيان سور انا باغي لا دات اش كندير؟ كنعوض بالسوليسيون ديال اي. كنجي هنا نعوض اي باش بالسوليسيون ديالها اش غيولي عندي 1 sur 2 ال ونعوض اي. شحال لقينا اي؟ لقيناها اي 0 فاكتور دو 1 موان اكسبونونسيال موان تي سور طو لو تو او كاري حقاش عندي اي او كاري تساوي بيان سور 0.4 من لينيرجي مagnétique ماكسيمال. ونجي بيان سور هنا اي 0 ندخل على او كاري تولي عندي 1 sur 2 L I0 au carré facteur de 1 moins exponentielle moins t sur tout le tout au carré. إذا هبط الكاري هنا وهبطو بيان سور هنا. اش كتساوي؟ كتساوي 0.4 من لينيرجي مagnétique ماكسيمال. واشني لينيرجي مagnétique ماكسيمال؟ لينيرجي مagnétique ماكسيمال هي 1 sur 2 L I max au carré. ماشي هادي هي هادي لان اما كنسميها اي 0 ولا قلنا كنسموها اي بي يعني اي في الريجيم بيرمانون ولا كنسميها اي ماكس. اذا هادي كتساوي هادي. اذا مشات لي هادي مع هادي اش بقى لي؟ بقى لي 1 موان اكسبونونسيال موان تي سور طو او كاري كتساوي 0.4. نحيد الاو كاري تولي عندي 1 موان اكسبونونسيال موان تي سور طو ايكال الغاسين ديال 0.4 بلس وبيان سور moins. Bien sûr, de grandeur comprise entre 0 et 1, bien sûr. Donc, on dit 1 moins exponentielle moins t
sur طو sur عوضنا لو طون بزيرو اكسبونونسيال 0 هو 1 1 موان 1 هو 0 دونك هذا التيرم يقدر يمشي حتى 0 ومن جيت بيان سور 1 راه ليميت علاش حقاش بيان سور ليكسبونونسيال ما كيمشيش للزيرو دونك هذا ما عمره غادي يساوي لي اش 1 هنا سوبيريور ايكال 0 هنا بيان سور ستريكتومون انفيريور ا 1 دونك شنو هي لا فالور اللي غناخذ هنا غناخذ بيان سور بلس علاش لان التيرم كومبريز انتر 0 et 1 دونك 1 moins exponentielle moins t sur taux égale à racine de 0,4 ندير الكروندور هنا ونجيب هذا هنا تولي عندي 1 moins racine de 0,4 égale exponentielle moins t sur taux ندخل الان هنا وندخل الان بيان سور هنا الان كيحيد لي الاكسبونونسيال تيبقى ليا غتبقى ليا موان تي سور طو وهنا بيان سور في لوط كوتي عندي الان ديال 1 موان الغاسين ديال 0,4 دونك اوتوماتيكمون تي اش كتساوي هي موان طو في الان ديال 1 موان الغاسين 0,4 هذه هي لا دات بيان سور اللي بيان سور لا بوبين a emmagasiné 40% de son énergie maximale. Supposons maintenant la question جاني بحال هكا calculer ولا trouver la date lorsque la bobine perd شحال 40%. اشنو غادي يكون اول لين غادي نكتب ولا اول سطر غادي نكتب شنو هو؟ غنقول بحال هكا l'énergie magnétique في لا دات تي اش كتساوي؟ كتساوي 60% de son énergie magnétique maximale. علاش؟ لانه قال لي هو ملي غاد البوبين بيرد 40% وشنو هي او ام؟ لينيرجي مانيتيك اوماغازيني وشحال قال لي هو؟ ما قالش لي اوماغازيني قال لي شحال فقدات 40% اذا شحال اوماغازينات 60%. نمشي بنفس لا ميثود اللي غيتبدل لي بين هاد لا ريبونس وهاد لا ريبونس اللي غيتبدل لي جوست 0.4 هنا غتولي 0.6 نفس لا ميثود غديرها باش تلقى لا دات تي وبيان سور في هاد الكوتي ديال الانرجي يقدروا يجيوك بليزيور كيستيون فين ما يجيك شي كيستيون عنده علاقه بالانرجي مانيتيك في لا دات كتعوض اي بالسوليسيون ديالها سيتادير ليكسبرسيون اللي تبقى خدام بين حتى هو هذا l'énergie magnétique égale à 1 sur 2 L في I au carré إذا l'énergie magnétique هي 1 sur 2 L وتعوض I شنو هي I؟ هي I0 facteur de 1 moins exponentielle moins T sur taux le tout au carré وماتنون نبقى نسول فيك حتى الصباح عندك نفس لا ميثودولوجي قال لك مثلا بغيت l'énergie magnétique في l'instant T égale à taux غادي تعوض هذه تي بالطو غتولي عندك اكسبونونسيال ديال الطو على الطو هي شنو هي 1 اكسبونونسيال موان 1 هي 0.37 1 موان 0.37 هي 0.63 0.63 او كاري هي 0.4 اذا هي 0.4 فاش مضروبه في هاد الكروندور اذا اش غيولي عندك هنا غتولي عندك هي 1 سور 2 ال اي 0 فاكتور دو 1 هنا اي 0 ولات او كاري ياك اكسبونونسيال موان تي عوضنا تي باش بالطو ولات موان طو سور طو هي شنو هي موان 1 هادشي كامل او كاري شحال لقيناه 0.4 اللي وشنو هادي بيان سور لينيرجي مانيتيك ماكسيمال هي لينيرجي مانيتيك ماكسيمال فاش مضروبه في 0.4 خلي شنو هي اللي هي 40% اذا شحال كتوماغازيني لا بوبين ا تي ايغال طو كتوماغازيني 40% دو سون انرجي ماكسيمال وبيان سور بهاد لا ميثود فين ما يسولك على لا دات عارف انك خصك تمشي لينيرجي مانيتيك وتعوض اي او بيان او ار بلا سوليسيون ديالهم علاش حقاش في لا سوليسيون تما في كاينين لي دات maintenant غادي ندوي على لو طون دو مونتي شنو لو طون دو مونتي بيسكو عندي هنا اي اوغمونت او كور دو طون سمينا لو طون دو مونتي يعني شحال ديال لو طون باش بيان سور اي اريف بيان سور لواحد لا دات بلوز الفي وبيان سور نتوما كتعرفوا اي كتوصل لا فالور ماكسيمال ديالها شحال كيكون هذا لو طون كيكون هو 5 طو هادشي دوينا عليه وديمونطرينا عليه دو مانيير ماتيماتيك في لو سيركوي ار سي اذا اللي قلت لك مثلا عطيني لو طون دو مونتي باش كتيفولي اي من 0 ملي امبير حتى لون فالور ماكسيمال ديالها غتقول لي شحال لو طون دو مونتي هو 5 طو يعني لو طون باش طلعت لي اي من لا فالور مينيمال ديالها حتى لا فالور ماكسيمال ديالها شحال هو 5 طو مي لو بروبليم ماشي بهذا السهوله هذا اش يقول لي يقول لي حسب لي لو طون دو مونتي باش لانتونسيتي دو كورون مثلا طلعت لي من 20% ل 80% دو سا فالور ماكسيمال يعني مثلا باش يبان لك بيان سور لا كيستيون اللي بغيت نوصل لك هنا الا كانت عندي هنا لا بروجيكسيون في واحد لا دوني درنا لا بروجيكسيون ياك على لا كوب هاد اي هادي représente 20% de la valeur maximale ديال اي مشينا لاوتر دات هادي مثلا تي 1 مشينا لاوتر دات اللي هي تي 2 درنا لا بروجيكسيون على لا كوب لا بروجيكسيون هنا على لاكس دي زوردوني عطاني هادي 80% لقينا هادي 80% de la valeur maximale ديال اي اذا اش غنقول لك انا اعطيني هاد لا دات هادي هاد الانترفال دو طون بين تي 2
و T1. Calculer le temps de montée. يعني trouver le temps de montée باش مشات ليا من 20% ل 80% de sa valeur maximale. انت بيان سور بتحدد من لا كورب فين هي 20% دو اي 0 وفين هي بيان سور 80% دو اي 0. غتمشي لا فالور ماكسيمال. انت لا فالور ماكسيمال ديال اي راه عندك هي 60. دونك غتقول لي 60 ملي امبير كيس كيل ريبريزونت لو 100% مناش من اي 0 يعني من لا فالور ماكسيمال ديال اي 0. اذا 20% من لا فالور ماكسيمال تو سامبلومون. حنا بغينا نعرفوا شحال هادي. كيفاش غنلقى هادي؟ انا بغيت نجبد 20% من لا كورب. اشنو غندير؟ غنمشي ندير لا ريغل دو 3. اذا شحال هي لا فالور دو اكس بالملي امبير ديال اي بيان سور اللي كتمثل ليا 20%. اذا هي شناهي؟ علاقه ثلاثيه بيان سور هي 20 فوا 60 سور 100. اكس بالملي امبير اللي هي لا فالور دو اي اش كتساوي؟ هي 1200 سور 100. اذا هي شناهي؟ هي 12 ملي امبير. وغنجي بيان سور هنا اش غنقلب؟ غنقلب على 12. فين جات عندي 12 وفين غنلقاها؟ غنلقاها هنا. وريتك كيفاش جيت انا لاكوب ولقيت هذه هنا. هذه هي 20%. كيفاش درت ليها؟ درت هذا الحساب هذا، حسبت هذا الشيء هذا. اذا شحال كتساوي اي اللي غتمثل لي 20% من اي 0؟ هي 12 ملي امبير. كنجي نقلب على هنا غتجيني هنا شحال هذه؟ هذه هي 12 ملي امبير. بهذه الطريقه قلت لك انا هذه قلت لك راه هي 20%. اذا كيفاش جات 20%؟ الكالكول ديال 20% شفتو بهذه الطريقه. بغيت نمشي نقلب على 80%. نفس العمليه غنديرها. غنجي نقلب هنا هذه شنو هي؟ هي لا فالور تروفي. غنجي نقلب على هنا لقيتها هنا. كندير لا بروجيكسيون. اش كنلقى؟ كنلقى تي 2. اذا شنو هو لو طون دو مونتي؟ غتقول لي هو تي 2 موان تي 1. اذا انا كنشد البورسونتاج دوني في ليكزارسيس وكنكونفيرتيهم بيان سور من لي بورسونتاج ديالهم. كنلقى لا فالور ديال اي. كنجي نقلب على اي 20% و اي 80%. 20% كنلقى تي 1، 80% كنلقى تي 2. شنو لو طون دو مونتي؟ طون باش طلعات ليا اي من 20% ولا 80% هو تي 2 موان تي 1. ماتنون سي اون نا با لا كورب في ليكزارسيس ما عنديش هاد لا كورب، اما الا كان عندي لا كورب راه ساهل. كنمشي نحول غير لي بورسونتاج اللي عطاني كنلقى لي فالور كندير لا بروجيكسيون كنلقى تي 1 اي تي 2. مي الا ما كانش لا كورب، الا ما كانش لا كورب كدير هاد لا ميثود. اشنو كدير؟ كتقول لي اي دو تي لا سوليسيون اش كتساوي؟ كتساوي اي 0 فاكتور دو 1 موان اكسبونونسيال موان تي سور طو. جيب لي هادي هنا غتقول لي هي اي سور اي 0 كتساوي 1 موان اكسبونونسيال موان تي سور طو. جيب هذا هنا ودي هذا هنا غتولي عندي اكسبونونسيال موان تي سور طو هي 1 موان اي سور اي 0. دخل الالان. الالان كيطير لي الاكسبونونسيال بقات لي موان تي سور طو كتساوي الالان ديال 1 موان اي سور اي 0. طلع لي بيان سور هاد الكروندور هنا غتولي عندي هي تي كتساوي موان طو في الالان ديال 1 موان اي سور اي 0. كنونكادري ليه هاد الريزولطا هادي. فوالا. كنجي هنا اش كنقول ليه؟ كنقول ليه تي اش كتساوي؟ هي موان طو الالان ديال 1 موان اي سور اي 0. اش كيقول لي هو؟ كيعطيني في لي دوني ان لانتونسيتي مثلا في تي 1 كيقول لي مثلا لانتونسيتي في تي 1 وصلت لي اش؟ وصلت ل 20% دو سا فالور ماكسيمال. كنجينا نعوض. اذا تي 1 اش غتساوي؟ كتساوي هي موان طو الالان ديال 1 موان شحال كتساوي اي؟ اي كتساوي 20%. لانتونسيتي arrive à 20% de sa valeur maximale. اذا كنجي نعوض اي باش كنعوض الاي ب 20% ديالها. كنعوض هاد اي ب 20% من سا فالور ماكسيمال. اذا هي 20 سور 100 من لا فالور ماكسيمال دو اي 0 سور اش؟ سور اي 0. اذا جوست عوضت غير اي بشحال؟ عوضنا اي ب 20% من اي 0. مشى لي اي 0 مع اي 0. اذا تي 1 شنو هي؟ هي موان طو الالان ديال 1 موان 20 سور 100. بيان سور هادي راه نحيد هنا بيان سور 0 ونحيد من هنا 0. من واحد المقام تولي عندي اذا تي 1 هي موان طو في الالان ديال 100% موان هادي تولي عندي هي 80 سور 100 اللي هي بيان سور تي 1 ايكال موان طو الالان ديال 8 سور 10. دونك لقينا تي 1. ماتنون اون شيرش ا تي 2. شحال قال لي؟ قال لي لانتونسيتي في تي 2 شحال وصلت؟ وصلت 80% من لا فالور ماكسيمال ديالها. نمشي ل تي 2 غنقول ليه تي 2 كتساوي هي موان طو في الالان ديال 1 موان
كوسيون. هنا كاين اي زيرو والفوق كاينه اي. شحال ولات كتساوي اي في تي 2؟ كتساوي 80% من لا فالور ماكسيمال ديالها. مشات لي اي زيرو مع اي زيرو، اذا تي 2 اش كتساوي؟ هي موان طو الان ديال 1 موان 80 سور 100. اذا تي 2 هي موان طو الان دو 20 بيان سور سور 100 اللي هي تي 2 كتساوي موان طو الان دو 2 سور 10. هذه بيان سور هي تي 2. واشنو هي لو طون دو مونتي؟ قلت لنا استاذ لو طون دو مونتي هي تي 2 موان تي 1. اذا تي ام لو طون دو مونتي شنو هو؟ تي 2 بيان سور اللي حطيناه هنا غتجيني نيجاتيف، تي 2 غتجي نيجاتيف. ملي نقول موان تي 1 موان تي 1 الموا مع الموا تولي بلوس، اذا غنبدا بها هي الاولى طو في الان ديال 8 سور 10. اما تي 2 قدامها بلوس وهي موان، اذا غتكون هي موان طو في الان ديال 2 سور 10. ونجي بيان سور هنا نفاكتوريزي باش نفاكتوريزي بالطو. اذا اش غتولي عندي؟ غيولي عندي لو طون دو مونتي ايغال طو فاكتور ln دو كوا؟ دو 8 سور 10 موان ln دو 2 سور 10. نعرفوا ان ln ديال A موان ln دو B هي ln دو A سور B. هادشي اللي غندير هنا، غتولي عندي لو طون دو مونتي ايغال طو في ln واحد الكوسيون هنا، اذا هي 8 سور 10 سور 2 سور 10. بيان سور هادشي هي 10 مع 10 شنو بقى ليا؟ بقى ليا 8 سور 2. اذا اوتوماتيكمون هي طو في ln ديال 8 سور 2. 8 سور 2 شنو هي؟ غتقول لي هي 4. اذا اوتوماتيكمون لو طون دو مونتي هي طو في ln دو 4. نقدر نزيد نديفلوبي هادشي. علاش نقول هي طو في ln ديال 2 على بويسونس 2. شنو هي 4؟ هي 2 على بويسونس 2. وحنا كنعرفوا ان ln ديال a على بويسونس n هي n في ln دو a. اذا هذا كيهبط هنا، هذاك الشيء غندير هنا. اش غتولي عندي؟ غتولي عندي هي 2 طو في ln دو 2. وهذه هي الريزولتا فينال بيان سور باش دوز ديال لانتونسيتي من 20% ل 80%. دونك شفنا لي دو ميثود كيفاش نلقاو لو طون دو مونتي، سوا à travers la courbe ou bien à travers la démonstration. Bien sûr, من la courbe, كندير غير les projections. Dans le cas où on n'a pas la courbe في l'exercice, كنمشي la solution ديالي كنلقى l'expression. Donc lorsque vous trouvez l'expression de t, اش كدير؟ كتمشي bien sûr l'exercice. كتمشي لي دوني دو l'exercice. اشنو قال لي؟ انا افترضت انه قال لك في l'exercice انه في la date T1 l'intensité ولات هي 20% من l'intensité maximale. اما في T2 bien sûr, l'intensité وصلت ل 80% de sa valeur maximale, bien sûr. Il y a la méthode, bien sûr, باش تلقاو le temps de montée. Bien sûr, parfois, كيدير لك plusieurs expériences في même exercice. يعني مثلا كيجي لا courbe كيقول لك I en fonction de temps وكيعطيك مثلا des expériences، كيعطيك plusieurs courbes. عرف انه bien sûr دار plusieurs expériences. هذه expérience numéro 1، هذه expérience numéro 2، هذه expérience numéro 3. Bien sûr, la différence entre les trois expériences هي la valeur maximale مثلا هنايا. Donc chaque expérience عندها la valeur maximale ديالها ديال I. Donc شكون كيتحكم في I maximale؟ La résistance. Donc اش كتساوي؟ هي E sur R plus R. شنو كيجي؟ كيجي bien sûr le circuit ديالك. مثلا عندك générateur، فوالا، عندك une bobine، عندك conducteur ohmique. يقدر مثلا يجي l'expérience يدير لك بحال هكا. اش كيعني هذا؟ سامبل bien sûr شفناه. كاين ان الكونديكتور اوميك مالو؟ كاين ان الكونديكتور اوميك بروغرامابل او بيان اجوستابل، نقدر نتحكم في لا ريزيستونس ديالو. اذا بدل لي لا ريزيستونس ديال الكونديكتور اوميك. و بيان سور لا ريزيستونس ديال الكونديكتور اوميك مع اي انفيرسمون بروبورسيونيل. اذا لك كبرات ار اش يوقع لاي؟ غصغر بيان سور. او بيان سور يخلي ار كونستانت ويبقى يبدل ليا في لي بوبين، يبدل هاد بوتي ار. غالبا هادشي اللي كيبدل سوا غران ار سوا بوتي ار. اما هاد او سوفون كيخلي، علاش؟ لانه باش يبدل لي او خصو مثلا يبدل الجينيراتور، هو كتجي ساهله انه يبدل لا ريزيستونس. اذا لا ريزيستونس مالها؟ الا بدلنا لا ريزيستونس غتبدل اي. اذا في هاد 3 اكسبيريونس شكون اللي عنده اي ماكس كبيره؟ تقول لي هذه اي ماكس 1، هذه اي ماكس 2، وهذه اي ماكس 3. شكون اللي عنده اي ماكس كبيره؟ تقول لي اي ماكس 1 كبر من اي ماكس 2 كبر من اي ماكس 3. Et par conséquent, puisque I max et R inversement proportionnel, إذا اللي عنده أكبر I
غتكون عنده اصغر ريزيستونس. اذا ار 1 مالها صغر من ار 2 صغر بيان سور من ار 3. اذا بويسكو ار 3 هي الصغيره فيهم، اذا هي اللي عندها لا ريزيستونس بلوز الفي. ولا مثلا يقدر مثلا يدير لي 3 اكسبيريونس ويدير لي بحال هكا ليكسبيريونس نيميرو 1 نيميرو 2 نيميرو 3. اذا باش كيتميزوا هاد لي دو كيتميزوا عندهم ميم فالور ماكسيمال ديال اي. اذا فاش كيختلفوا فاش في الطو. هنا شنو هي هادي بالنسبه لهاد لاكوب هذا؟ هذه هي 5 طو ديالو. بالنسبه لهاد لاكوب الثاني امتى استقر باقي ما ولا ستابل، امتى ولا ستابل حتى هنا. شنو هي هادي؟ هذه هي 5 طو ديالو. مثلا هذه اكسبيريونس تسميها اكسبيريونس 1 وهاد اكسبيريونس تسميها اكسبيريونس 2. اذا هذه غنسميها طو 1 5 طو 1. اش غنسمي هذه 5 طو 2. اذا كيبان لك ان 5 طو 2 كبر من 5 طو 1. اذا طو 2 قسم على 5 غتولي هي طو 2 كبر من طو 1. اذا شنو اللي خلى هنا الطو تكون ديفيرونت؟ غنمشي ليكسبريسيون ديال الطو. اش كتساوي الطو؟ هي ال سور ار بلس ار. اذا كيفاش يقدر ينفلونسي على طو؟ سوا يبدل لاندكتونس سوا يبدل لا ريزيستونس. الا قارنا بين هاد لي دو والتروازيام كاين فرق بيناتهم في اي ماكس. هذا عنده اي ماكس كبر من اي ماكس ديال هاد لي دو. اذا بين هذا وهذا فورسيمون شنو خصو يبدل؟ خصو يبدل ار. اما اونتر هذا وهذا يقدر يبدل لي غير لاندكتونس تانفلونسي على طو. اما باش يلقى ريزولتا اخرى ديال اي ماكس فورسيمون خصو يدير اي ماكس اللي كيتحكم فيها بيان سور هي لا ريزيستونس. دونك يقدر يجي ليكزارسيس شنو يدير؟ يبدل لك في 2 اكسبيريونس غير ان يعني تبدلت لي طو اونتر هاد لي 2 اكسبيريونس. وبيان سور باش يفرق بين هاد لي 2 اكسبيريونس والاكسبيريونس نيميرو 3 يبدل لا ريزيستونس. دونك هادو بدل فيهم ال مثلا وبين هاد الجوج وهادي يبدل لك لا ريزيستونس. دونك هاد ديسكسيون كامله شنو خصك دير انت؟ تحط قدامك اي ماكس وتحط قدامك طو وكتبقى بيان سور كتاناليزي. اللي بغيت نقول لك انا هنا الا شتي بليزيور كوب ما تدخلهاش، راه عادي راه كيبدل سوا في ريزيستونس ولا في لاندكتونس. تجي ليكزارسيس ديالك تحط قدامك اي ماكس وكتحط قدامك طو وكتشوف بيان سور لي دوني دو شاك اكسبيريونس. كيعطيك طابلو فيه لي ريزيستونس وفيه لاندكتونس ديال لي 3 اكسبيريونس. وانت اش كيقول لك اسوسي شاك اكسبيريونس. وانت بيان سور عندك لي دوني دو شاك اكسبيريونس. يعني مثلا اكسبيريونس 1 عندك الريزيستونس غران ار بوتي ار و ال. اكسبيريونس نيميرو 2 قدامها لي دوني ديالها. اكسبيريونس نيميرو 3 قدامها لي دوني ديالها. اش كيقول لك؟ اسوسي شاك كورب ليكسبيريونس ديالو. يعني انا هنا راه ما يعطيش هذا الشيء، هذا ما يكونش عندك هذا الشيء. يقول لك اعطيني شاك كورب ليكسبيريونس ديالو. غتنوض انت تشوف لي دوني ديال الطابلو ومن لي دوني غتقول لي هذه مثلا 1 هذه 2 هذه 3. علاش بنيتي هذا الشيء؟ غتقول لي بني هذا الشيء على الريزيستونس مثلا. اولا مثلا هنا تقول لي هذه 1 وهذه اكسبيريونس نيميرو 2. علاش؟ لان مثلا هاد لاندكتونس هذه ديال اكسبيريونس نيميرو 2 كبر من لاندكتونس ديال اكسبيريونس نيميرو 1. لان قد ما كانت لاندكتونس كبيره كتكون طو كبيره. وبحال هاد الاناليز بيان سور ما كايناش شي حاجه اللي هي صعيبه، حط قدامك غير لي دوني وكتبدا خدام ما تدخل من حتى حاجه. سور ماتنون اون فا تريتي لا ديرنيير سوليسيون. ما غنديروش تو لي ديتاي بيان سور راه هادشي كيبقى يتشابه. دونك يو ار نعرفوا غير يو ار لا فورم ديالها اون فونكسيون دو طون. لقينا يو ار بيان سور يو ار دو تي لقيناها سيكري سو سيت فورم او ار على ار بلس ار فاكتور دو 1 موان اكسبونونسيال موان تي سور طو بنفس لي باز. كنعوض لو طون بزيرو اكسبونونسيال زيرو هو 1 1 موان 1 هي زيرو. اذا لاكوب من غيبدا لاكوب ديال يو ار غيبدا من زيرو. بغيت نعرف لاكوب فين غيمشي في بلس لانفيني نعوض لانفيني اكسبونونسيال موان لانفيني هو زيرو. هادشي كامل مشى ليا زيرو بقات لي او في ار على ار بلس ار. بيان سور هادي شنو هي لا فالور ماكسيمال ديال يو ار. هادشي دوينا عليه اون ديتاي في لي سيونس اللي فاتو. اذا لاكوب غادي يمشي ليا اش يو ار ماكس هي هادي يو ار ماكس اللي هي بيان سور او في ار سور ار بلس ار. يقدر بيان سور هاد لاكوب شنو يدير لك؟ يعطيك معاه او. كي دايره او بيان سور او سوبيريور ا ار ماكس. مي جبنا هادشي دوينا عليه اون ديتاي في لي سيونس اللي فاتو. اشنو قلنا؟ ار على ار بلس ار مالها صغر من 1. علاش؟ شديتي نفس الرابور وقسمتي على نفسه هو بلس واحد غروندور. اذا كيكون هادشي هذا هاد الكونسيون يكون صغر من واحد. ضرب لي في او غتولي عندي او فوا ار على ار بلس ار انفيريور ا او. اذا لا فالور دو او غتكون كبر من يو ار ماكس. وكيجي يدير بحال هكا. علاش درنا بحال هكا او؟ لان او مالها كونستونت. اذا او كونستونت و سوبيريور ا يو ار ماكس. كيعطيك لا طونجونت. سيغتان ايتيديون اش كيدير؟ ليغور اللي كيدير اللي كيمشي لهادي وكيدير لا بروجيكسيون. نو راه قلنا طو كتجيني من لا سامبتوت لانترسيكسيون بين لا سامبتوت اوريزونتال اي لا طونجونت. لا ماشي اسامبتوت نو هادي راه او. اذا اش كندير؟ ها هو لا سامبتوت. هادي هي طو. هادي هي الفغي طو. هي الطو الصحيحه. اما هادي نو سي فو انك دير بحال هكا. وبيان سور تو لي زيداي اللي قلنا على اي كتعاود بيان سور هنا
في UR. Maintenant, وصلنا لا ديال هاد لا سيونس هادي، ما سخيتش بكم، بغيت نكمل معكم بليزيور انفورماسيون، ما بغيتش نطول بزاف في لا فيديو. دونك لا سيونس بروشين ان شاء الله غادي نبداو في ليشلون ديسوندون، غادي نشوفوا لو رول ديال الديود في ليشلون ديسوندون، كتيفيتي ليتانسيل وبيان سور نقدر نسموه لارك الكتريك. دونك غادي نشوفوا بليزيور ديتاي. ما تنساوش بيان سور تبارطاجيو لي فيديو مع لي زامي ديالكم باش لاشين توصل لا بوزيسيون qu'elle mérite, surtout bien sûr à la fin de l'année scolaire. Tous les étudiants bien sûr besoin de des informations pour qu'ils confronter tous les types des exercices. Donc bon courage, ونتمنى لكم التوفيق ان شاء الله تعالى. السلام عليكم ورحمة الله.